يا بنات، الكريم كريم مع كل الناس، ما تفرقش عنده وزير من غفير ومن حارس عمارة. انت لو عايزة تعرفي الإنسان اللي ارتبطتي بيه ده كريم ولا بخيل، صفة من الصفات هتلمسيها في بعض المواقف. بيعامل كل الناس واحد، كريم مع كل الناس. أصله مش عشان أنا أبقى كريم أو هبقى كريم مع بعض الناس يبقى أنا اسمي كريم. لا، الكريم ما بيفرقش من غفير من وزير من ما بيفرقش. كمان لو عايزة تعرفي هو شخص قاسي، انت مش انت عاطفية، انت شخصية حنينة، انت كذا، هيبقى صعب ترتبطي بواحد قاسي. وفرق بين الحزم والقسوة. يبقى قلبه قاسي، يبقى ملوش المشاعر، ما فيهاش مكان في قلبه، ما عندوش رحمة، كل الكلام ده. يعني مثال بسيط من ضمن الحاجات، يعني لو قطة قعدت جنبه أو كلب أو أي حيوان وعايزة تتمسح فيه أو جعانة أو عطشانة، يقعد بقى يزعق ويشتم فيها ومش عارفة ايه. هقولك ما تاخديش من أول مرة، جايز يكون متضايق. القطة مثلا عمالة تمسح فيه أو ماشي، مش من أول مرة. لكن لو على طول كده، العلامة دي تدل إن هو قاسي على فكرة. طب أنت مش عايز تأكلها أو تشربها، خلاص ما تزعلهاش. بتزعلها ليه؟ مش إكرام يعني. هي جعانة وبتقولك أنا جعانة وعطشانة، يعني مش إكرامية منك. أنت لو معاك حاجة اديها لها، ده أنت بتوصلها حاجة من عند ربنا، مجرد وسيط بس. إنما تزعق فيها وتشتم فيها ومش عارفة إيه، حرام عليك. فدي حاجة هتخليكي تعرفي هو قاسي ولا لأ. دي حاجة من ضمن الحاجات يعني كتير. يعني مش معقول تتجوزي واحد وانت لسه ما اختبرتوش حاجات كتير. ما هو ده اللي بيحصل، عشان كده بنشوف نسب الطلاق كتير، ما بتبقيش تعرفيه. هتقولي اصل لابس قناع، ايوه بس بتقع منه زلات يا حبيبتي، هتقع منه زلات. والله مش هيقدر يخبيها، زلات ولا صغيره قد كده. بس كده. في اختبارات تانية انت ممكن يعني تطلعي على الانترنت، تشوفي دروس مصطفى حسني، تشوفي عمرو خالد، يعني كتير تعرفي منها الشخص دوت مناسب ليكي ولا لا، عشان ما تندلقيش بمشاعرك على طول. و يعني في مرحله الخطوبه تبقي خلاص انا هو ده اللي عايزاه، ما بفكرش بس ان انا بحبه بس. ما هو ما ينفعش بعد كده يا حبيبتي. هتتجوزي بعد كده، هيروح الحب دوت يعني. ممكن يكون مش حب، يعني ممكن يكون وهم. انما يعني هتحبي اكتر لو عرفتي صفاته مناسبه لصفاتك او كده. انما انت حبيبتي لو قاسيه وعندك شده وكل الكلام دوت وخيره، هيبقى كويس قوي عشانك. يلا يلا اتجوزيه. ايوه هتبقوا مناسبين مع بعض. اتكلم على التانية العكس يعني. بس وربنا يوفق كل البنات. باي.